السلام عليكم. راه عندنا هنا كليوكات بون اللي راه عندها بروبليم تاع الفيديو ما يقرالهاش. غادي نسيو دروك نديرو معاهم. بون نصو فلاش ديسك هنا تكون 9.1.3 غادي نرجعوها 9.1.3 فيديو. صبروا هاد 5 مينوت ولا تاع الدوزيام عليك. بون سي بون غادي نسيو دروك الفيديو. بون السلام عليكم. رانا عاودنا ولينا دروك غادي نسيو الفيديو تاعنا اللي يقرا ولا لا. راسو فلاش ديسك يقرا ولا يقرا. بون راح قرا نورمال. نقدرو نكبرو ليكرون. فورما سو فورم امبيكات الفيديو تاعنا اللي ما يعرفش لي لوجيسيال اللي يكونفرتيو بيهم. راه كاين فورما فاكتوري راه غراتوي بالبيسي و تحول نورمال امبيكات. فلن يغنيه مال وإن زاد ما كسب تسوت نورمال. بون هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم، وغادي تقول ميزاجور في الديسكريبسيون. السلام عليكم.